من الذنوب تلقى العقاب مفروض، وفي عز صبرك عالصمود تلقى الهدف مفقود. موعود بكل خطوة تبتديها بفشل، ويوم ما تسأل سؤال تسأله برعشة اللي اتسأل، وتعيش عمر ما تعيش فيه ولا ثانية. تطل في الشروق وتطل في الغروب، ولا تشوفش نور في الدنيا. تسكت بس من ضعفك، وتبكي الدمعة لدموعك، ويضحك عليك كفك. تسهر تدهن شمس اسمك يا حمار، دهنته في عيونك. مولود بلمة غربتك حواليك، وبحلم تاكل بشوكة، وانت الشلل في ايديك مربوط بحبال مربوطة في طمع حكامك. تهرب من سهر لياليك لمشنقة أحلامك. تسهر تلف في سجاير، وتلقى العذاب داخل لا في ايده برشامة، ولا فيه ملامح. عاجز تقعد تحضن موتك بشفايفك. حلم المخدر قتلك، وحلمك تنصب وفايز. أمك تكون بنتك، وأبوك سجنك وسجن حلمك. لساك بتعدى على حضنه، تتمنى يوم يحضنك كان حضنك، يوم ما نزلك من صلبه، أو يوم ما سمك اسمك. موعود بساعات عقربها مختلة، عقرب ثواني الهم في الثانية على همك. يلف 100 لفة عقرب دقايق الوحدة، لحظة وجود اللمة يغزك الغزة. حاولت تبقى العزة وتقف تكسرها، لقيت عقاربها تعابين. موتك في أنيابها ضحكت ضحكة أمل، وقلت الفجر فيه بكرة، لقيتها زي امبارح. عقرب ساعات الفكر يشد كل العقارب ويعد لك اللفة. 20 سنة ومصر إنك يكون اسمك في البطاقة براءة. حلمك اخترته يبقى وفاء، تشوفها قدامك رمز الجمال والحياة. طلعت في يوم تقيد الشموس، اتغاظ الليل خطفها. لا قدرت تبقى الفجر ولا حتى تحفظها. 20 سنة ومصر 20 سنة. بنصحك الشعر مش هيفيدك، الشعر هم على الهم يزيدك. الكلمة في بلادك بقت تافهة، هتطلع تشكي بدموعك وينزف وريدك، وتضحك وشوش وسخة. 4 سنين بتذاكر علشان تاخد شهادة الفشل. رضيت تكون فاشل، والفشل مرضيش معاك بالكسل. ومشوف اهو واقف معاه كلية. حلم في يوم يسأل اما انت انسان غريب. حلمت تبقى اشول اديك، واقف تفر في كتب، وانت الحروف اسمك تستهجى وتسأل. سنين صابر وشايل وحامل بين ضلوعك حمل. حلم طفل جميل يكسر قيود الذل. رزقك الخالق بدعوة المظلوم، وانت انسان حمار. عشت عمرك تدعي انه يعيش جبار، ونسيت في يوم تدعي له انه يعيش بالفعل. سنين واقف بترسم خطتك للامل. ما كانش همك تكون بقدر همك، خطتك تكتمل. وفي يوم طلعت تبص على الدنيا خطفك زحام الحياة. فعشان تعيش خنت وفردت جناحاتك فوق البشر. دست ونسيت بان الخطة وصيت عليها ولادك، وان الصقور فيها اول حاجة بتتقتل. هتعيش تحضن في ورق ولا يحضنك سطر، وتكون ضحية بلاد علشان تربي ولادك. تعمل لهم مدارسهم
بين القضيب والقطر، هتعيش قافل عليك جرحك، تسهر لحد الفجر، تنده لصبح يصرحك، تصرخ بعلو الصوت يا إلهي فين حكمتك، يا إلهي فين حكمتك. فيرد ضوء الصبح، ابدأ يومك واسعة، واعرف قيمة صحتك، وتنام لآخر السنة وتقوم بحلم غريب، حلمك تشوف في منامك كانت ايه نصيحة صبحك. فارد ايديك وانت عارف ان انت مش عصفور طالع بسرعة حصان، وقصاد عينيك نصور قاعد رافع لي في دماغك حاططها فوق الصقور، ناس ان حلم الفقير انه يعيش مستور. كل الكلام انا قلته، كل الحكاوي اتقالت، وان كنت مش فاهم اطلع وقف واسأل. لازم تكون طماع، صوت الضعيف يتكتم، صوت القوي بيتذاع، خد حكمتك من القمر. لحظة ما يلقى الصيف داخل فارج جناحاته يرفع رايات الوداع، ولحظة ما يلقى الصيف قرب خلاص يرحل يرفع رايات الصراع. علشان كده في الشتاء تلقى الليالات